هذا. ما كاش ما كاش. ما تغرب يا مغروم. بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك. بابا العزيز كي نقول لك فرناني قنبلة قنبلة في ال première تاع ال première خويا. قربوا لينا بلا راسك. اللهم بارك. ما كاش اللي عنده فرناني هكا، ما كاش. كي نقول لك في ال première تاع ال première، في ال première تاع ال première بابا. مرحبا بالجميع اللي حشد كبش فرناني يجوز عند خويا عماد الدين عند فتحي العالمية. اولي دبابة خويا فرناني، ما كي تجي تشوف على عينك تما تحكم. اللهم بارك ما شاء الله. لا تغرم واستمتع يا مغروم. اللهم بارك اللهم بارك. السلام.